حياتك. قال لهم اليوم قربتي عملت معايا مزية وسط غريق الرمل رخت بيا. اليوم قربتي عملت معايا مزية وسط غريق الرمل رخت بيا. عملت معايا ملاحة ومن فمها انشركت اللال الكاحة، وكانت مليحة منينها رشاحة ترشح وتقسم في الشرابة عليا. واليوم ما قعدتش منها ريحة وبان شرك ما تقدر عليه يديا. قسم شركها شطارة وبطال ما تنفع معاها دبارة. في جناح تنبيين غرب القارة في وين ما تشبح دبوبة حية. من صبحنا لليل تحت زبارة وانا خفت زاد الوحش حتى عليا. توحشت يا رجالة وانا خفت منها الموت كانت دالة. جيميتي ما عطوش تحت زالة ولا من يجي يدي الخبر عليا. كلاش لا جملي ملخع قالة يورد عليا الجرد والحاوية. جملي عليا يخبر ويا لندرة باباي واش يدبر. ويا والدة عندك نهار مغبر يجيك جملي والطروف ليا. يعزوك فيا الناس ربي يصبر على طوال يلقى وبلغتي وعصية. على طوال يلقى ماير ويلقى وعصية وبلغتي من داير. فوق راس زملة بين زوزة الداير وانا ظن هذا اللي يصير عليا. علشان كل شيء عنده ماير اللي يكمل ماه باش الروح تقعد حية. يكمل ماي حتى بلا في نهار قبلي من الضحايا تقلى. الشعال ما نقدر نتبع ظله والشرق درت الغرب. هذه النية فيهاش يا ربي، فيهاش يا ربي الريق تبله. المعطوش ما عادش يدل ثنية. حر العطش قساني ويبست لهاتي وتعقد لساني. حاولت دنقل قسيت ثراني وبديت ننبش في الثرى بيديا. شبحي تراقص والترش فوذاني لا شك هذه الموت دارت بيا. تميت به نهاتي عندلو بارد من سماد امواتي. تمنيت راهو في البلاد ماتي وجات ميتي في جبانة الصبرية. مغسل مكفن حضروا لي شاتي. صلوا الجماعة والإمام عليا. بعد الصلاة دفنوني، بعد الصلاة دفنوني وملال تموا الحزب ما فاتوني. صدوا الجماعة روحوا وخلوني قعد الإمام منهم يلقن فيا. وبعد الأملاك السائلين يجوني ونتخاصم والحق يثبت ليا. هني قصتي على القربة اللي كانت تقيل للجماعة صربة. واليوم ما قعدتش منها شربة حوام بها في الفجوجة خلية.